نتيجة مباراة المغرب ضد جنوب إفريقيا في المباراة التي أقيمت بين المنتخبين ضمن منافسات دوري ال1/6 في كأس إفريقيا 2023. وأقيمت مباراة المغرب وجنوب إفريقيا بملعب لوران بوكو في مدينة سان بيدرو الإفوارية، التي انتهت بفوز منتخب جنوب إفريقيا بنتيجة 2 دون مقابل. وأسدل الستار عن دور 8 النهائي بعدما اكتمل نصاب الثمانية الكبار المتأهلين إلى ربع نهائي كأس إفريقيا 2023 المقامة حاليا بساحل العاج. ودخل وليد الركراكي مباراة المغرب ضد جنوب إفريقيا دون نجمه الأول حكيم زياش الذي رفض المجازفة به، وسفيان بوفال الذي تعرض لإصابة أنهت مشواره في كان الكوت ديفوار. وانطلقت مباراة أسود ذو الأطلس والبافانا بافانا بتحفظ تكتيكي من الجانبين في الدقائق الأولى، بحثا عن هدف غادر دون المجازفة بالضغط المباشر على مناطق الخطر. وتناوب المنتخبين على تضييع الفرص المتاحة للتسجيل، لينتهي الشوط الأول بالتعادل السلبي مع تفوق مغربي طفيف في نسبة الاستحواذ وإجمالي التسديدات. وفي الشوط الثاني باغت زملاء بيرسي تاو المنتخب المغربي بهدف في السبق غي الدقيقة 57 عن طريق فيدنس مكبوبة. وبحث عن ردة الفعل وتعديل النتيجة، أجرى وليد الركراكي 3 تغييرات بخروج كل من سليم أملاح، عبد الله صمد الزلزولي وأمين عدلي، ودخول كل من إسماعيل الصباري وأمين حارث وأيوب الكعبي. وتواصل الضغط المغربي سعيا خلف هدف التعادل أمام التكتل الدفاعي الصلب للاعبي جنوب إفريقيا، لكن دون الوصول لمرمى البافانا بافانا. وأقحم مدرب المغرب وليد الركراكي ظهيره الأيسر يحيى عطية الله بديلا لنصير مزراوي العائد لتوه من الإصابة في الدقيقة 76. وضيع أشرف حكيمي ضربة جزاء أعلنها حكم المباراة بعد العودة إلى تقنية الفيديو، ارتطمت بالعارضة وخرجت في الدقيقة 86. وازدادت متاعب منتخب المغرب بعد خروج سفيان أمراض بالبطاقة الحمراء في الدقيقة 9+1 إثر عرقلته لمهاجم جنوب إفريقيا. ونجح تيبوه موكوينا في تعزيز تقدم جنوب إفريقيا بالهدف الثاني من ركلة حرة مباشرة ليقضي على آمال منتخب المغرب. وأعلن الحكم نهاية مباراة المغرب ضد جنوب إفريقيا بفوز البافانا بافانا بهدفين دون رد، ونهاية مشوار منتخب المغرب في دور الثمن.